السلام عليكم ورحمة الله. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد بسم الله الرحمن الرحيم غادي نديرو الكراتان لوبيا ماشطو. لوبيا ماشطو راه السعر نتاعها شوية منخفض شوية دركا، الحمد لله يا رب العالمين، وراهي متوفرة بزاف، وراهي تجي فريك وتجي شابه، وكاع نعرفوا الفوائد نتاعها بزاف بزاف بزاف، غنية بالالياف. غسلت قطعت اللوبيا نتاعي، نقيتها غسلتها كيما راكم تشوفوا. غادي نفورها غير بالملح والفلفل الاسود، حتى من بعد عاد نتبل اللوبيا نتاعي ولا اللوبيا ماشطو، نديروها تفور عادي. للامانة هذا الكراتان انا مانيش نستغنى عليه، كنت قدمته معكم هذه 4 سنين في قناتنا الاخرى طاطا ام يوسف. مستحيل نستغنى على هذا الكراتان، خاطر ولادي عندي صعوبة كبيرة في اللوبيا باش يتناولوها لي، بصح بهذه الطريقة تعجبهم بزاف وما يخلوش منها فتاته. شوفوا هادو البنات، هادو الماس اللي كنت شاركتهم معكم تاع الفاليز اللي راهم دايرين لهم Chef Cuisine DZ تخفيضات. شوفوا كي قطعوا بزاف، قاطعين و inox، يعني مش من كل الخدامة اللي يتصدوا، ومصنوعين من اللوح يعني حطب. دايرين لهم هادوك الاخر مزيرينهم بهم، ما تامنوش ريسانكم، يقطعوا علامة كيما راكم تشوفوا، وفيهم المضايا. هادو برك بغيت نشاركهم معكم. بالنسبة للاخوات اللي كانوا باغيين يشريوهم العام اللي فات، كان شوية السعر نتاعهم مرتفع. بمناسبة عيد الاضحى Chef Cuisine DZ عاملين لهم تخفيضات، رجعوا لهم السعر نتاعهم 920 الف، يجوا في فاليزا كيما هكا. شوفوا روعه هاد، شوفوا يعني حاجة تاع الظهر. شوفوا ال design تاعهم شحال شابين، كنت شاركتهم معكم وقلت نعاود نذكركم بهم باللي عاملين فيهم تخفيضات. الاخوات اللي في خاطرهم يشرو هاد les valises، فيهم كيما راكم تشوفوا 5 تاع الخدامة، كاع قاطعين وكاع inox وكاع نوعية ما شاء الله، وكاع من الحاجة اللي تشدوها كاع حياتكم وتورتوها لوليداتكم بعد عمر طويل. ربي يفرح ويرزق كاع الناس المحرومه. هاد الشقوره قاطعه و solide وتقطع لكم العظم الكبير في نفس الوقت الخفيفة، يعني انتي تقدري تخدمي بها. وهذيك المضايه ولا المسنة يعني كيحفى معكم كاش خدمة، يعني البصل نعرفوا بلي البصل هو اللي حامل فيه الخدامة، هذيك المضايه تقوم لكم بالواجب. توصيل مجاني وسريع، برك تعيطوا لهم غدوه من داك يكونوا عندكم. برك هذه بين قوسين، وسامحوني الا كنت طولت عليكم. نعاودو نرجعوا للوصفه نتاعنا. درت فلفل اسود، درت كمون غبرة، ودرت سكنجبير، ودرت الملح اكيد، وغادي نحك عليها غير شوية زعتر على هذاك زدر الدجاج. تقدروا والله انا مرات يكون عندي غير بعض زدر الدجاج وندير به وتجي بنينه، نقطعها فتيت فتيت وتجي بنينه. انا هذا ال plat درت تاع فطور وحشه، كو عارفين راها السخانه، خاطرش ندير حشه وفطور الغدوه من داك، وماناش ناكلو كيما راكم عارفين الحمان وكاع، غير كاش حاجة خفيفة. ودرتها يعني هذا الكغاتا فطرنا منه وتعشينا منه صدقوني. درت لهداك الزر الدجاج يدبل على نار قليله. اللوبيا نتاعي c'est bon راهي فارت، غادي نتبلها بجهة. قعدت نقلي حبيبات بطاطا، زيت لاخاطش باش يقعد لي الحشه، قعد يقعد الشباب كيما هو. اللوبيا درت لها شوية زعتر، تبغي الزعتر شيره ديروا لها الزعتر. درت لها الثوم، déjà راني ملحتها من قبل وكاع قلت لكم درت لها فلفل اسود. ندبلوها غير شوية هذيك المقله، نفس المقله اللي قلينا فيها هذاك اللي حمرنا فيها هذاك الزدر الدجاج، رانا ندبلو فيها هذيك باش تشرب لنا البنه تاع الدجاج، رانا نديرو فيها اللوبيا ماشطو، يعني باش تشرب لنا البنه تاع الدجاج وتجي بنينه بنينه بنينه. هذا الكغاتا شوفوا انا ما نستغناش عليه. كتبوا في البحث برك كغاتا طاطا ام يوسف خرج لكم هذا الفيديو قديم، راني في قريب 6 سنين ملي حطيته في اليوتيوب. عندنا اللوبيا ماشطو وعندنا البطاطا اللي قليناها، تقدروا تشوها غير في الفرن. عندنا صوص بيتزا انا ديما متوفر معايا، وعندنا ال fromage râpé حسب النوعية اللي عندكم، والمعدنوس اكيد. هنايا عادي نستفوهم، يعني هذا الكغاتا بلا بيض، بلا ما تخدمي sauce béchamel ولا sauce blanche ولا عفوا sauce fromage ولا، غادي نديروه غير بال yaourt nature وال fromage. نستفوا ديك البطاطا نتاعكم على حسب افراد العائلة. انا قلت لكم زيت هذا منها فطور وحشة، يعني باش نكون صادقة معكم وصريحة معكم. انا اللي كاينه في قلبي نبغي نقولها لكم، ما نبغي ندس عليكم والو صراحة. واللي وصلت معنا حتى لهنا ماذا بكم خلونا j'aime وتعليق شباب كيما كيفكم، واللي جربت هذا الكغاتا ثاني تخلي رايها في التعليقات. هنايا نحطوا داك ال sauce sauce tomate اللي عندي. ديما محضرتها انا يوم خليتها بجهة. هيا ونو الطوماطيس راها متوفرة déjà في الروتين اللي شاركته معكم اخر مرة، شفتوني باللي طيبت الطوماطيس ودسيت منها ودرت منها شوية صوص بيتزا. ومن بعد كي فرشت الزردير درت ديك la sauce ودرت هذه ال fromage، ال fromage نابولي واللي متوفر عندك في الدار. عاودتوا تبغوا تخلوه غير كيما هكا وتدخلوه يدبال، ولا تزيدوا ال couche التالية تاع البطاطا. انا بغيت نزيد couche باش زعما يسكى للفطور ولا العشاء. هنا عندنا نص حبه تاع فرماج، تبغي ديري هذا ولا تاع مثلثات ديري ثلاثة، ولا ديري كاع الوحدة complet. درت شوية fromage râpé، درت الحليب، درت نص كاس، غادي نزيد النص كاس الاخر، ودرت ال yaourt nature. الحليب هذاك كملت الكاس، الحليب هذاك اللي كان فايض تاع الصباح، القهوة تاع الصباح، خليته برد ومن بعدك درته في هاد l'appareil. هنايا لا بيض لا والو، بلا عليكم بيض. اللي باغي دير بيض ديري حبه برك، ما تكثريش البيض، يعني هذا الكغاتان بزاف اقتصادي وبنين. وندخلوه يطيب. انا دخلته درته في فرن السعادة، كي حمار لي من تحت درت له شوية هذاك fromage râpé باش ما ينحرقش معايا، ما درتهش في البديه حتى كي يطيب من تحت، ومن بعدك نشعل عليه من الفوق. ها هو هنا كي حمار لي من تحت درت داك الفرماج، عاود شعلت عليه من الفوق. هذاك فرن السعادة تشعل من الفوق ومن تحت، وراها كاينه عند Chef Cuisine DZ، والتوصيل هما يوصلوها لكم. هذا هو الغدا تاعنا، بلا بيض بلا صلصات بلا والو، يعني غير بشوية تاع الزر دجاج. الدجاج راه 27، حنا عندنا 27، 26، 28، يعني راه في متناول الجميع. على ديك درت نص الزطاد complet. الا كان الدجاج عندكم غالي ديري غير ربع يجيكم بنين، ولا تقدروا تستغنوا على الدجاج. بزاف بنين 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 لواحد الدرجة. انا قلت لكم من نهار الاول اللي بديت ندير الكغاتان بهذه الطريقة اللوبيا ياكلوها لي، مستحيل نستغنى على هذا الكغاتان. اللي جربتوه خلوا راينا في التعليقات، واللي ما شافتش الوصفة بالتفصيل ممل راني حاطتها في قناة الاولى طاطا ام يوسف، برك كتبوا في البحث غراتان لوبيا ماشطو طاطا ام يوسف يخرج لكم الفيديو قديم، والحمد لله فيه مشاهده ما شاء الله. وقروا برك التعليقات الاخوات اللي جربوه. نعاود نفكركم بال j'aime شيرات، خاطر راكم تنسوها حتى نفكركم بها. الله يحفظكم ويرضى عليكم، صدقه على قوامكم. وال partage وال j'aime دائما نقول لكم على حساب كل وحده والضمير نتاعها. برك حاجة اللي اكد لكم عليها الدعاء، الدعاء الله يحفظكم ويرضى عليكم، surtout في هذه الايام المباركة. دعواتكم الاخي ربي يرحمه ويرحم جميع موتى المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي.